محمود القاف. الموضوع اللي سميته التحفيظ الجماعي. هيا سي احمد هيا نرسل الى الدنيا. السلام عليكم. ولي احمد وجعفري. ماني كندقر ياك كلشي بخير. هاكا ودي الصبح ربي. هاكا الرئيس السوداني. هاكا ربي. غنذاكر الميكرو ماذا صار الميكرو؟ ايوه حيد فرق. سيراو الدراسة كيحفظ ربي أكي يسلم ربي تبارك أكي يسمر ذو كوربي غلجل. والسلام عليكم ورحمة الله. يرباو ديسكو لطف شيشم أكل كل يحفظ ربي الشباب ماني كندقام يثبت حنا يربي ديسكو لطف شيشم يا نوض النصيحة دي ويخدم نديرها بنحفظ ربي يثبت حنا بعدا أزرد زورو يبقى وياكل كونات على بالغ كريدي هنولي اخترع الكريدي وري اخترع مصادر ترحم ربي أوا تبارك الله هادو ردو يسقط حتى الباترونات الشركات انا سنتين بغيتو نبيع حلابني انا وليديني الشادي غير هاد النور هاني شورت سيون هنايا يتبايت بيع حلابنا ردي داش كان ما بعد الممات راه كانت شي ناردي غادي يفتوني غير داير 140 هاد الماركي هاديها يا بوتحيريت بعدا هادو راه الدفلي فيه حلابن ما سيستلقى يغسنس نكيمو ديك اللي نوفقي ربي يرحم ربي فلاغ ديال تيمي 36 مترو يفلاغ 64 والد ودير الورد على بريكليست بلاد يمي اللي غتفرق لك ديال مراسي صحن الضد رجع يصحن نكي وزوريت هريست بوتحيريت هادي تسرق الزيت سولي غيسكن غورادي تموتي غير 12 شكون يتغانا اريين تقنصب بك غلط يا البلاد دار غير نخدم صغير ولا زاد غير اللي جاو خدام غير المغرب ودار سيدي الكونجي ارقص نتا عمارة داي نسنو قيسي قلاي طوطا قيس جدا هاري تخدم البلاد اللي سقسيك صباح هذا تبقى تغيظ تجي جدا وخسنس المشاكل يا طاجينا دار غير في السينا قيس السلوى بلا يمدل يغنت كاينه التواس يسكر بطاطا غير كاسيكنا يزي غيزري كيس السوم ديال الجادي بيا وظالم يا ورا دار غير الدوره سرق الزيت ولا غير داخل كيمي المرايش الميزاكرات المليون اما ما يرواس المكراس دار غوري سكين وكان كون يحفظ ربي تاني ميرتنون كون هاني غادو كان تفاوت مونات عتلنين غير اللي باهران تشكاره الجمعيات اللي قادوك باش نسفدات دي تسمون غنشكات تبارك الله من التجار هذا سني سخر ربي كان يلم المجهودات هذا سني سخر ربي غير اللي باهران تشكر اللي لاني نخدم نسن عطني حفظ ربي وكان كوني ارد ضربه غيدوز بس اي العطله ان شاء الله يخدمنا ربي اكيس نتكوان يسكولوا دي تفكروا وين يهضر ربي المسؤولين لاني ولن عطني هضر ربي زياده اسدو نتو مزيانه كل سكر التجاره نغمس المدينه نخدم ولكن دي ميزان غايه يتما هنا ندي تهديد كراو السنه ديك خطير هادو ردهم دي ميزان النون الا كرا يدار على الحلوف في كدير غادي زرين غير هادي لا ما يدار على الحلوف يسلم دي درعان وش هكا هاتي ها الو سعادة الوزير هي سعادة الوزير هذه تقال نتفراود تقال نتفراود هي هذه كون اتحاسة في الملك الغبوي هي سعادة الوزير هي واخا القرياج نلقى الحيوانات هكا مسخر بيه يا سيدي عاد صافا سعادة الوزير واخا هي صافا سعادة الوزير واخا
اكي مسخر بأن تشام نربا تشا ديال الوزير ساقا سعادة الوزير راه علي لقيتي غمس نتفراوت راه نقول سيتباغى واخا اشرف ما كان ها اني سايره لي النفس اني الشل حيد صاحبي حيد قدامنا اشعل الخدمه صاحبي سموني كجداوني سموني فاسني هيا خذ مزيتنا سموني فاسني كيسن بعدا لاباريات هذه هي العدد اللي بدينا في السنفه الا حديت لك هاتو لك يا اللي خديت سلسله ديال العدد وفقيره في الناس المدة اللي غادي غما خويا غكلمك سمونا فوس لك هذه الخير هذه خدمه الساتيليت هذه راه كيثبت الريزو نكي هادي ستار ديال الكاس بغيني ركب غير كلاح اش داخل اش نخدموا نخدموا خويا وكلنا طيب مالك لا كان هذه تا كانت المخزنات كاع ماني اللي راك تا كانت هذه المخزن هذا غير حفظ ربي ما تا غير كانت تا كانت غادي زريني كسنخت لوحاش نتا كانتي كرزا من ديفاسي ونلي يسيلات غير لا كسنخت لوحاشه كامي تا كانت نغطى مزيز الاستقلال ما ترتديني ما ترتديني راك ساقسا سيدي نعم يقدر الا وكالينو اللي غادي يسخسخانو وذاك الحق علاش خصك الرخصه والو هايدي ويغدر الرخصه يلا غزانو ارقى زغانو ايه افغ نقيس البترول وين ميدايا بيان سور وين المخزن وفي غنقيس الذهب وين ميدايا واني غاك وين المخزن وفي غنقيس النقر ديال ميداتيا وين المخزنه وفي غنقيس كرانيا زود غادي نموت كيس وين ميدايا وين هي نكوني دابا زيدات المنافذ كذا غيزي صحان ياك وين كايكا ارديت اشكال الجنان اللي ريسك التحاليل الجده يزني التلكات كنغدوهم إسلاف التحاليل لا بد من التحاليل ما خي زادوا السكان التحاليل المعادن راني سنيت كانوا وين نردوهم اها ايوا اييه شوف خصك تسن خصك تسن انت ما زلت تدور ما نقول تفرقين غاس فهم 6 ساعة باش ما غنعيش وهو لو قلنا 3 تيتر د المحافظه اللي خصك تسن المخزن يساوني راه فولكي ماني المخزن هذه راونا فولكي يبين ناس يعطوني غير اسد هاي هو داري كاس ياك السن يبنيونا المدارس والسبيطارات الديرات ما غتلعب انت الونون ما ديرش ملي غا يحسس في الاولاد ولد كارم يستنى دور تسنى هو الصا هو كي كان واش تا داك اللي غتجمع تشكي مريديني كل الخير اللي سنيت غزان تقيس هو كي كان السواندان يا تسريم ايه ولكن هذاك كان غاخد تسريم توابانا اللي سنام هذيك كان دار ربي يا مصنوة كان انا كنت نسلزم كني سور الملكات كان عباد الله ومان البعض المرات تنرسو ندير روفينير يستفين ومان صباغ نزيد يدمن ورسوري ظهر كاين البراج راني استغزاني استبنان نغدي صغرسن ها دير انا دار اللي سنيت ما ندير انا دار غير ليك سخلي كيسني داوي واسيف هذه كنا يفترس وسيفر كيس تلعب انت كور اشكون غير اللي عطل نخدم زيت هذه ديويم سمونا فوس لك في اصدار كي لقى الحبس الحبس انا سيد يستحدي من لاقي سي سكواسنا سرا داسو الصبر هو تسحبس ما سيتو يسال الحبس سنات الحوايج سيتو يسال ما كان الزحام تيندي ديلي هذه انت فيها غنعيش كله غير اللي تكرس كان ضرب ولا تيشان هاي اللي غير طمس العيار هي غير هذا ريسيك اللي ما الزحام الحبسه الزحام هادي انت انا غنلا انت انا غنصدغار انا غتسمونا ما يدبو فلان غير العماره 900 واحد صدق كوني غير فيليان 900 مترو ما خرج حبسني تا نكني 900 واحد صدق غير تميه شوف تجمع لا يترتينيت نكي على مهندس الدوله ديالك والمهبر الدوله فوق كان غشا غادي غصادي هي هو السيفولكين ورني ما دقتي السيار نغنر واسودايدي اكل هذه اللي غاديات تاكنت يخسيلي غيلون كل ما غير وريان سنتي زوين المخزنيكا ما خرج سلات ما دفعون غير من الوزير نكي وريه ما غايلي ديك تفوق غير من الوزير غايلي ديك الشمنه يهمان ما ديك الشمن هذيك الشمويدان وذوين ميتنا ذا اليمرت أبكي يحفظ ربي تاني منير كلون وكان إن شاء الله هستنا ويختم يزارنا أشكو عينات فلتي فلك دابا زيرتنك
غنسير 6 بكوات هادي تلقى في 30 كي خدي التوت هادي التوت شفتا او غادي غسل غادي غانا في مشكا غسل اييه باش نزل المعاناه اللي تعيشوا في غلطو درتنس اييه هذا سنه في السيد هكا ودي الصبح ربي ازدا حاجه غادي تخدم ياك الله يرحم والديك انا تحت في تيميك غلوقت لك في الصباح هو كي الصبح بسماسات بدوت نعم بدوسي بقى لا نيت هالنوري اللي ما يضران لك تنسن ودارسي اللي الكونجي ودارس اللي التغذيه الصحيه يربي ما تصفر كلام ما تصفر مي بنا وانا دا يصير نزيك صباح يسكر سيد مرة نشكل الكاتري شفيات تلكم من دار تفوغ أديس نوري فوق إنك هو كي صبح الفاتحة هاني كان الهدف النحيلة أو التسنح إلى في الخير أنا كي كان الله يرحم لك صح لي يربينا تي غير ما نقول إنا تي غير أبقى لديك الليل ما نقول أنا تخدم زيك صباح يخدم تا تكوان الوقت اللي دار سوري اللي الكليان أنا تحسب الصرف بوتحيريت بنمن بوتحيريت أي اسم أويني بنمن ماذا كيسمي؟ اسمي بوتحيريت بوتحيريت بنمن إنا بنمن هاتي النخت بنمن الله يرحم والديك الله يرحم ميكي ولينا اسمش كنت كمية سوري قادم هذاك هو اسم ربي اسمي هو بوتحيريت بنمن إنا بنمن هذا النخت بنمن بلاتي كي مثلا اسمي بودرقم محمد بن حماد يسموني احمد هذيك يما كي نكي بوتحيريت يويس الحسين وي بن الحسين هادو بني كان مع الزهدان ديك مي ما بيتنا غيطان ما هو سختي ربي صداقة وقت يمي ما هو 3 كميات اللي خصك اللي قلت كما إما ديك وين ماني غلان غير اللي 3 كمينو واش شريف الله يرحم يقول من يا ربي ما خديتوش كتقمي عنك إني ماني خديتوش كا ماني خديتوش كا توش كتغدي بولا بريك دواسي في البنات تغين كاش كلهم يتنغيل هذا كذا والتعاون ديالك الله يرحم ليك الوالدين ما يخصك هذا هو التعاون غديك نهار زاق يمي بلاتي لكن مثلا يغي وسن الشارع مولاي علي الشريف كي يوسن الشارع كي يوسن الحسين زرا يوسن الشارع اللي كتجمع غلكين واش شريف راه السما تفوق الغيمين ياك يا ناد كي يوسن الشارع لكن سخت الراس ما حاول سختي ربي هاني كي يغيويسو قاعدين تفيقه فايتسوس يستاهل دير ربي يا دهلك متزوج هو ما سميت مغارتك ما ستيرينك ما ستيرا بالربو الله والديك انا كل لك انا ونكذب هذه الخيرة ديك السير هذه حتى الخير راني قصير هذا الخيرة ديك ضروري خصنا نعمر المعلومات هذا الناويين المسؤولين هذا اسمي ربيت مغارتك اما نمر التليفون زرتي راه والديك واش شري الله يرحم والديك تعاون ديالنا هذه الخيرة ضروري خصنا نعمر المعلومات باش تستناوي هذا وديك ربي الصدق وصبيحه اسمي ربيت مغارتك اسمها الزينه يستخدم يا تخدم ما تسكر ارتسكار الانتاج ارقال في زربايه وقر انت مغلط ما تنتاج انتاج الاطفال اريد داروا زود يكمل البشر غير كيدوني هذا غيحضر بيته اللي كاس نديم غير انتهى القتل انت كاع تخش دارو زوجته بدون يخدا وديت النداء البيدو غير كليت يبرمس كله حلي يستفتروا يستفتروا يا ناوي ربي 8 ونص غاتوراك النغا مش كاين لك من ناكي ربي يستفتروا ني غايك لا نداري من هاو 8 ونص 8 باير ما زي قنص يقربني تا غنيرو لديه 8 أطفال وزوجته حاملة غلقيت 9 تا كواتا درتي له من هو كيون يخدم من هو يخدم من هو كيون يخدم نكي خدم غزال انت تزالو لا ديال ما تختان ما كان نطو هي وحده كيخدم واحد يزيد غير تيك 200 قال بدي سكوريت اسهلي كريم اش كسكوريت 30000 اش كتربح في الشهر 30000 والله كيدير تا يتسخلوت انا عرفتي يصير تا يتسخلوت وكيف تربح 30000 ريال تكروت 30000 ريال ما زادش حتى هو الحانوت علاه ما تسكر وكلني هذه كلها غارتو السبت فلاش عيشنا ولديت بودحونا عاطين السلم غريب بودحانا قالت يوسين سكريدي
يزهر 3 كلمات يزور هاي مازال سكرت يحترها له انا سنتيني غير ما تيسوسو إنني يستهلط هدروان كيساس ندي تاوي تيفي يساش تنتروان تيفي يا تيفي ديما أسفوس اتزران ديال قال دارو الزاروفان اما غوين هذيك الصاده صغر غير داينا صوت يزدرون لابورتا ولا تفهمي وطين ورزينا كل تسكري الدنيا إني يرد على هاد لي زريماني كاستيت الزريم ياك وانا وني حاول الله الله زيك وانا ونحاول كل تبيح لك انا اما كل تجابا قداكيس نميرت تروانك رسوان انت مزيغ هي مزيغنا كل قال هاتنيها استنصرت العز مزيغنا كل قال حتى تنسيدو سكوا سنسن ريغا كلنا مزيغن مزيغن العز ما تدورو تمزيغ إذا سنتسلات لا خاص واني يستران تيفينا يستي التران ديوي ما بدات لي المعلمين باش استنترا البلاصه المعلمين فينا البلاصه اللي غراده قرات داروان غدي فينا هادي ديوي ما غدي يسبغ غير ذاك الوصه يستف الثلاجة مالك كيسكا غير دوكانينو اما العيش هذه الصغلات إما التلفازة هو التلفازه اللي ريغني كولا متنا درتا لا يفكر ربي لي ماركة التلفازة فولكيني الماركه اللي غسان كونو درتا لا ما الماركة كوني خسان كوني تخسيق الماركه اللي دار لا السويكلاس أنا كلا كان التلفازة ودي تافن السويقلا خسايق لكوني علاش جينا عاد ضرب بقول التلفازة تافن السويقلا اشكو داروان غرا خصو فوسل في البرامج انا خصو فوسل في الافلام من تركيا اللي بدا يكشف التلفازه زود يزورني داركني يربي ما نزرع التلفازه يا اللي كثرت لي شهرات بلا الفايد سورة عباد الله لي شهر ولا حتى الشاش كان غلب راس نص عارف حتى الجناردي غدي تدرس الماكله ترزن في الطاجين يزريني قال لي شهر انا كنيت ليكوش يتمنى لكم شهيه طيبه اكور السمح ربي الشهيه لا قال ليكوش أولادهم يتفلون على التلفاز إما تغدي لك راه السبيطار تكرا المستوصف المستوصف خاطو كانت داروني لا والمستوصف يا هي بينيت إني إنسان دارون نتكلم مسؤولين يا المسؤولين ديما الحمد لله أسفواس شهر الانتخابات دار الانتخابات 5 سنين هذا سنتكا أردت نشكر قمتنا حبوت حيريت نرى غير هذا حملين ما يقال طلب هنا الحكومة باش هذا سنسلك مدبرك يا الطلبة كيف الطلب غير كولا متنا ولقيو لنا والو ولقيو لنا فولكا شكون سليساتور تسكر يا داك يسنرا السرور تاكل الحلوى البرلمان يربي ولي يكون الحلوى البرلمان يسرا دا غيسير تمازير الله بلا يساق ديال بوت حيريت اهلا ودي يا مازيغ سي محمد لك ويا غنار تزيد تقطع والله ودي سي محمد بلاش دوش كاين المسؤول صغري مينو اي صغر ربي وينس ما جوات العين ياش كيديروا بليا غصه علينا اللي يسخو خطا يبيز دي كاين تمام خير يا كل شيء بخير والله الا بخير ودي سي محمد هنا في الجيج هاكي الصبح ربي واحد الخير هذه في الجيج ياك بعدا اول سما تسكر تبارك الله تبارك الله ابو احمد هاك الصبح ربي دا نمرني اسما تسكر بيسكر ربي نعم سيدي باش نسكروا الخير هذه في الجيج الله يسخر راه نسكرت الدعاء المليح حنا جتواني يتمدنا بسم الله يكتب دعاء يا دعاء وركي خطر محمد غير نهو يسات تزلط ارتزلط او ورستي الدعاء ورس نغاه لنا الطلب السلام عليكم نيكاس 140 زونك سوداء تخلص او تبعي اذا كني تبعه زيد واسغي المشي يخاف تبعتي تبعي تجمع اكتب حق جمعتي الناس ساكن يختني تزغي كان كي الدعاء صافي اي الناس نيتي تينيت صافي سخمت الحق النك صافي راه ندعو ميتنا اللي غير ديلان انا تعود ميتات اللي غير ديلان يدبو حنا يدبو حونا اللي تسهرين مساكن اللي تسهرين مساكن في المصالح ميد كله في المصالح ميتنا كله الجمعيه الامال اللي يسكن الحفله اللي سكن الحفله ولا الفنانه كله ولا الفنانه ولا الفنانه كله راه تيستندعوا راه تسندعوا سفور كيد على خير سفور كيد على خير الناس ساكنين الناس ساكنين تينيت ياك تسند ياك تسند اوفيس وتسندوا تسندا اديني من اللهم من الله وماشي غيك وفسا والله يهديك وفسا والله يهديك هذا ماشي غير كان الدعاء هذا ماشي غير كان الدعاء ولا قوه الا بالله العلي وفس في سلاح وفي سوا سخن عقلك هذه سخنتني غير سنين الدنيا ميدنا اللي غير لا لا خني جربي هذا خني تجربي غير كان هذا خني تجربي وانا الداري لك راه الغيار هذا سني تجربي واهو
ياك نيدا دا سنيت ربي وانا داري لك الغير اتي الفلاسي بعد ربي اتي الفلاسي بعد ربي الوالدين خويا الوالدين نون اتني الفلاغي بعد ربي لا حول ولا قوة الوالدين خويا الوالدين نون هذا غير رزق ربي ردانس هذا غير رزق ربي ردانس الشياطين الجن ولا ولينس هذا غير رزق ربي ردانس يعني ساك ربي سكيت بلاد ياك نيدا دا غير رزق ربي ردانس بس كواني نيدا دا غير رزق ربي ردانس الشياطين الجن ولا ولينس اتني الفلاخي بعد ربي اتني الفلاغي بعد ربي واللي ورحملني المشاكل ولا الصداع اتني الفلاغي بعد ربي واللي ورحملني المشاكل اتني السقوط ربي في المسير تاد باش اني اللي غلهنا اتني السقوط ربي في مازير تاد اني اللي غلهنا يمخر ندي شكار اتني السقوط ربي في مازير تاد اني اللي غلهنا واهو يمخر نديش مكار نتني الفلاخي بعد ربي اتني الفلاغي بعد ربي كله ما يترجم كروفولكي اتني الفلاسي بعد ربي كله ما يترجم كروفولكي هذا سيدي ربي سجودي هذا سيدي ديالي ربي سجودي وانا يمريضني هذا سيدي ديالي ربي سجودي اتني كمل تذكر السبح ربي وانا يمريضنا فلاس يعفو ربي افلاس يعفو ربي بيحلق انا اللي شتان تقرا نميتني افلاس يعفو ربي واهو صافي لا تكمل هاي سباقي ربي يحلق الناس ايس باقي ربي حلق النس تام غير دارون ايس باقي ربي حلق النس تام غير دارون هاي يطلق ربي لا سرح الناس اي تلقى ربي لا سرح النس ودايني تعداني فلسطين اي تلقى ربي لا سرح النس اتني كمل ودايني تعداني فلسطين اطني حق ربي اتني حلق ربي لفرقتو حواش اصلي حلق ربي واهو هكا ودور الصبح ربي لا تذكرني انا رد الخضر راسي اللي فرقتو حواش يمدو كان الله يعمر هذا الناس فلان الشجيع دو حواش نضم هذاك نجر ربي العز تبارك الله تبارك الله المولاي الغالي الا غير بن وكريم مشكين الضامن تبارك الله كون يحفظ ربي هذاك نجر ربي بلاد الريال وهذاك نجر من الحرام يوم الجمعه هذاك نجر ربي هذا اختيار ربي ولا حتى كله ما غادي حاضرني هذا اختيار ربي غصد هي واسمقور اييه يدي الناير اييه ما ديك زيد روح يدي الناير واذا اللي كنتمنى غير ان شاء الله هيقل العطله يختمنا ربي تبارك وتعالى ان شاء الله بحول الله يختمنا تنبير فنون ايوز نون مولاي احمد الجعفري ان كمتيزي الجروب يضنين الفرقه يضنين تنبير فنون ايوز نون أيوز تنميرت إمسات زاتنا اللي نزري تجسدين بهرا ممنين بهرا فولكينينا امتاتسا قمتنا خا حماد امتما الجفرات قمتنا خا محمد بودرقة أرش الثنائي الرائع نجوم الكوميديا الأمازيغية والكوميديا الساخرة أحمد انتما الجفران ومحمد بودرقة.